Coucou tout le monde, j'espère que vous allez bien. Alors aujourd'hui on se retrouve avec une nouvelle vidéo. La vidéo راح تكون une vidéo blabla نهضروا فيها على le sujet اللي طلبتوه بزاف مني. كما شفتوا في لو تيتر توجور يكشفني لو تيتر. راح نهضروا على لو تروسو، راح نهضروا واش لازم تدي، باش لازم تبداي. البنات كيما ولفتكم sur ma chaîne دائما ندير toujours ma propre l'expérience تاعي انا البنات والله ما نكذب عليكم. بديت قيس حالي جور سي لو ستريكت مينيموم، فريمون لو ستريكت مينيموم. الوغ اللي عندها بوركوا با علاش ما تزيد، اللي ما تقدرش دير كيما انا، واللي ما تقدرش كامل دير قل مني. الوغ انا جيت لهنا باش نقول لكم لي نيسيسير اللي لازم تدوه معاكم. من بعد نتوما حرين، اسكو تحبوا تزيدوا على هذاك تزيدوا عليه، تزيدوا دي برودوي، دوبليو دي برودوي، دوبليو عفايس. الوغ نتوما حسب المقدور تاعكم، على حسب الاستطاعه ديالكم ديروا حاجه في بالكم كو صح ماشي في هذوك العفايس، صح في الهنا. البنات امنوني، نعرف شي بنات داو معاهم، داو معاهم العجب. تعرفوا نتاع العجب هذاك هو داو معاهم. كيما قلت لكم دار معمره غير تروسو تاعها، تدخلي ما تقدريش ميم با تفتحي الباب من كثر كاين بارتو، وماشي مهنيين في دارهم ولا عايشين فريمون تماره. وكاين شي بنات واحد اخرين والله البنات امنوني داو معاهم، شفتوا الحوايج اللي كانوا يلبسوهم في دارهم، داو معاهم زادوا شويه حوايج من فوق، داو معاهم وراهم مهنيين وعندهم العجب. دوكا رجالتهم يشوا لهم العجب، عندهم العجب. دونك البنات ما ديروش كامل كو سي لازم دي باش نبان، باش نحو هذاك الزوخ. البنات ما تكونوش والله البنات ماشي صح في هذاك الزوخ. صح تزوخي قدامهم، صح تزوخي قدام الناس، دار راجلك كان يديت وني وسيت، صح ماشي في لو تروسو، ولا صح ماشي كل في لا شومبر اللي شيتيها شابه، ولا شومبر غاليه، ولا شومبر رخيصه، ولا صح ماشي في هذوك العفايس البنات، ولا صح شحال عندك دي برودوي، ولا صح يا صح في لهنا البنات. صح بينك وبين راجلك لا ريلاسيون كيفاش تكون با بلوس. عفايس هادو كامل زياده. قبل ما نبدا هاد لا فيديو تاني حبيت نقول لكم بلي انا راح نسكن مع دار راجلي، دونك مع جوزتي. دونك الجهاز اللي انا ديتو جهاز يخص شومبرا برك. مي اذا كنتي تسكني وحدك لازم تشري تاني باش تجهزي صالون، لازم تشري تاني باش تجهزي الكوزينه، لازم تاني باش تجهزي سال دو بان. دونك عندك ربي معاك، فريمون ربي معاك، وعندك شحال من عرسه لازم ديريها. دونك انا ما حش نهضر على هذيك، ما حش نهضر عليهم انايا، حنا نهضر جوست كيما قلت لكم ما بروبر اكسبيريونس. تروسو اللي حنا نوجدو انا دونك حنا نسكن مع راجلي، دونك عندي شومبرا برك لازم نتولها. قبل ما نبدا هاد لا فيديو البنات، قدامكم ورقه وستيلو باش تنوتيو كامل واش راح نقول. انايا كنت دايره ان كاي البنات، هاوليك هذا اللي مشيت عليه، ما كتبتوش pour la vidéo pas du tout. هذا كتبته فريمون قبل ما نبدا التروسو تاعي ومشيت عليه. كاين عفايس كنت قادره زدتهم، كاين عفايس اللي ما قدرتش نلحقهم، الوغ كوشيتهم. بنات باش نتفاهموا من دوكا ما تجوش تقولوا لي نو حنا ما ديناش هكا، حنا ماشي عوايدنا هكا، حنا لازم ندو هكا. حنا ما كاش لازم كامل في التروسو، ما كاش عفسه لازم وعفسه ما لازمش. داكوغ باش ننصحكم تكتبوا كامل واش لازم تشرو في لو تروسو تاعكم، هكا باش تدو اون ايدي جلوبال على واش لازم تدو. بنات هنا ما راحش نهضر على واش تدو ماكياج، وما راحش نهضر واش تدو كوسميتيك، باسكو درت لكم ديجا فيديو عليهم. اذا مازال ما شفتوش لا فيديو حنخليه لكم اون بار دانفو. عندي 4 ans انا مخطوبه، ما درت والو، ما شريت والو، باسكو كنا لاتين بعرس اختي ايتو. كان راح يكون قبلي عرس اختي، كي تهنينا من عرس اختي وتهنينا من العرسيتو تما بديت انايا في التروسو تاعي. انا نقولوا عندي واحد 7 موا برك ملي بديت التروسو تاعي. مي بصح البنات اللي زعما بقى لهم على عامين، على جو سي با على عام، على عامين، الوغ نوصيكم البنات هادو كي يبداو يخبوا الذهب. انا نهضر على البنات اللي بقى لهم ابوبري عامين باش يتزوجوا، داكوغ. هادو كيبداو بالذهب، بداو تشرو الذهب، باسكو انا بور ما بار ما تقدروا تقولوا ما ديتش كامل ذهب. فوالا تقدروا تقولوا بور ما بار ما ديتش كامل ذهب. انا نهضر على البنات اللي بقى لهم كاش عامين و3 على العرس تاعهم، بداو تخبوا تشرو ذهب، بداو شرو ذهب. هذه اول حاجه ديروها، ما تخموش في التروسو، ما تخموا في والو، بداو شرو ذهب. دوكا نبدا البنات اللي بقى لهم عام، بقى لهم 6 شهور، كيما بقى لهم 7 شهور كيما حالتي. هذوك البنات الذهب ما تخموش كامل فيه، تدخلوا ديريكت للتروسو تاعكم. الو نبدا. انا قسمت الجهاز تاعي اون كاتيجوري، داكوغ.
ماشي نشري عفسه منا، نشري عفسه نقولوا كوسميتيك، ومن بعد نروح نشري عفسه حوايج، ومن بعد نروح نشري بيجاما، ومن بعد نروح جو راني نخلطها. نو سيت حتى نكمل هذيك لا كاتيجوري باش نروح لكاتيجوري واحده اخرى. الفراش والذهب، هاد الزوج عفايس ياكلوا الدراهم كوم با بوسيبل. قبل ما نبدا البنات بهاد نقول لكم لي كاتيجوري، واش كل كاتيجوري واش لازم واش فيها باش تشروه. سي نتوما تانيك عاونوا والديكم في هاد لو تروسو. ولا كنتو خدامين درتو لافير تاع حياتكم. اذا ما كنتوش خدامين كيما حالتي، جو كونساي فريمون باش تبداو تلمدوا من دوك، ديروا تحيحه وبداو تلمدوا يالو كان بالالفا. باغ اكزومبل انتي تقراي في لافاك يمدلك باباك تلسوم سي قسميها. انا لحقت من داك، انا لحقت باش نخبي، لحقت من داك نصوم هكذاك باش برك ما ناكلش ونخبي هذوك الدراهم. نستنى الكوس، ما نسي ما نروحش في البوس، نروح بوكو بلوس في الكوس هكا باش ما نخسرش دراهم البوس. نسي ما نشريش عفايس هكا باش اللبسه تاع برا، ولا نشري ماكياج، ولا نسي نخبي لو ماكسيموم. فريمون سيت خبيت لو ماكسيموم والحمد لله يا ربي. نبداو بلا بروميير كاتيجوري اللي انا نصيحه مني ابداو بها، هي الاولى هو الفراش والذهب. هادو الزوج فريمون ياكلوا دراهم، يبلعوا الدراهم. دونك تبدا اول حاجه بالكوفرولي. الكوفرولي شرو واحد، واذا قدرتوا زيدوا الدوزيام. شرو كوفرولي يكون فريمون ديغا كيما قلت لكم، شباب للطرف اللي تفرشوه في النهار الاول. وواحد يكون تانيك خفيف نورمال تاع كوفرولي شباب نورمال تاع كل. اذا قدرت راني نحط لكم دي فوتو تاع الكوفرولي تاعي وكامل، ولي كوفرولي وقيل شريت زوج ولا شريت واحد والله ما شفيت، باسكو فريمون عندها واقيلا 6 شهور ملي شريتهم في لي كوات. نتوما اون غرو شرو دو كوات، ولا حبيتو تزيدوا كيما قلت نذكر ونعاود ونذكر ونعاود، الا حبيتو تزيدوا زيدوا، ولا ما قدرتوش دو كوات وحده ما فيها حتى عيب. الكوفرتات البنات شرو زوج. علاش؟ باسكو حنايا باسكو بالك يدخلوا لك دي كادو في العرس. شري زوج يكونوا خشان، وشري زوج يكونوا مويان، وشري زوج يكونوا رقاق. لي دغا البنات بون، لي دغا هذوك المشبحين هذوك لي دغا هنايا نتيا ومقدورك، ما نقدرش نوريهم باسكو مازال ما جبتهمش. داروهم لي كادو مرت خالي تاتا حياه وبنت خالي منال، داروهم لي كادو. الوغ ميرسي بوكو سي فو باسي باغ لا ولا شتي لا فيديو، لا ميرسي بوكو والله ما نسالكم خيركم. وان شاء الله نخلفها لك منال باذن الله. اللي داروا لي نورمالمون 4 لي دغا، ما قدرتش نوريكم في لي فوتو، مي بالك سي ندير لكم اون بتيت فيديو هكا نوري لكم او موان لي موديل هكا باش بالك يعجبكم تبدو عليهم نتوما تاني. الدرا كي تخدمه لك تخدم لك الدرا داك اللي من الفوق اللي تفرش، وتخدم لك التحتاني لاوش تاعو والمخايط ديالو. لا حبيتو ثاني مسند، علاش على حبيتو ثاني مسند انا ما عرفتش ندير مسند، دونك الا حبيتو نتوما مسند ثاني زيد تخدم لكم المسند تاعو. دونك البنات هادو لازم ديروهم في راسكم، كيقول لي دغا ماشي غير درا برك و سي بون. ديروا تانيك في بالكم البنات لازم تشرو تانيك مخايط، تشرو كاش 4 ماشي هذوك لي جوتي هذوك الصغار، المخايط الصغار. شريو كور هذا كيما قدرتو. لو نومبر تاع المخايط اللي قدرتو عليه ريدو. لي ريدو سيو انا وحده ندي معايا ريدو واحد برك، ما عرفتش ندي معايا زوج، من بعد نزيد نخيط واحد اخر هكذا باش نبدل، باش نعود نبدل بيناتهم. مي دوكا اللي راح ندي معايا واحد برك، ندي معايا كاش، راح ندي معايا ريدو دوبل ترينغ هذوك با بلوس. الا قدرتو تزيدوا ديروا دوزيام، ما قدرتوش واحد يكفي. تانيك لازم تدو زربيه هكا، زربيه ماشي زربيه تاع صالون، زربيه تاع شومبرا هكذايا برك شابه هكا ايتو. دونك انا البنات دوك نقول لكم كيفاش راح ندير في لا شومبر تاعي. تحت الطاقه راح ندير الزربيه هذيك، تانيك دو فوتاي جور جايين تاتا تات، جور جايين مقابلين بعضهم هكذايا، وتجي في الوسط اون تابل صغيره. ولا حبيتو تانيك تشرو هذاك لو ميريديان هذاك الطويل هذاك ديروه تانيك تما، وتجي معاه تانيك لا تابل ديالو زربيه ولي 200 دولي تاعها. ولا حبيتو تشرو تانيك دي 200 دولي واحد اخرين بلا زربيه هذوك تقدروا تانيك تشرو. البنات ما تنساوش لي نابرون الا حبيتو ديروهم، انا وحده ما درتش كامل لي نابرون، مازال كامل ما شريتهمش. اذا حبيتو ديروا لي نابرون بوركوا با، الا ما حبيتوش ما ديروهمش كامل، نحوهم كامل. مي العفسه اللي ديتها انايا هما تلايق تاع الخزانه، هذوك تلايق اللي تحطوا في لي زيتاجير تاع الخزانه وتحطي فوقهم الحوايج. نورمال راكم شايفينهم هذوك يجوا شابين، يجوا طايحين هكا يجوا شابين. وتاني البنات قبل ما ننسى بساطات كاين اللي يدو بساطات وكاين اللي يدي شورا يدو جوغ مطارح هذوك الخشانيتو. انا وحده ديت معايا بساطات، نورمال راكم شايفينهم بساطات. مازال ما جبت هذيك البساطات تاوعي راهم عند الخياطه،
مازال ما جبتهمش، مي ان شاء الله ندير لكم كيما قلت لكم اون بوتيت فيديو. كنت راح ندير 4 بساطات مي وليت على فان راح ندير غير زوج. تحبوا ديروا زوج، تحبوا ديروا 6، تحبوا ديروا 4، كيما تحبوا. كاتيجوري فراش كملناها. درتي تعرفوا فكروني تانيك اون كومونتير هكا باش انا نفيدكم نتوما تفيدوني اون ميم طون. تهنيتو من الفراش. دوكا نروحو الحوايج اللي تلبسوهم نتوما، كسوا اللي ترقدوا بهم، كسوا لي بيجاما، كسوا حوايج تاع برا، حوايج تاع عراس. اول حاجه تبداو بها البنات لي سوفيتمون. لي سوفيتمون البنات سي دو لا كاليتي ما تدوش لا كونتيتي. دونك سي دو البنات دي زونسومبل دو سوفيتمون دو بون كاليتي دو كوتون 100% كوتون. ثاني لي نويزات البنات ما تنساوهمش، نويزات تاع نهار الاول، نويزات تاع كل يوم، لي شورت وبلي بيسي تاعهم. يعني نتوما تما عندكم لو شوا، شرو شحال حبيتو. نقدرش نقول لكم شرو زوج، شرو 3، شرو 4، شرو قد ما قدرتوا نتوما والمقدور تاعكم شحال راح تشرو. باش نفكركم تاني كتبوا لي بوستي تاني تاع تلبسوهم من داخل. بنات ما تنساوش لي روب دو شومبر، وحده تكون خفيفه شرو زوج، وحده تكون خفيفه تاع الصيف، وحده تكون خشينه تاع الشتاء. ادو تانيك لي بيجاما البنات، تحبوا تانيك جبب ادو معاكم الجبب. انا وحده ما ديت معايا حتى جباب باسكو ما نحبش الجبب. لي سورفيتمون تانيك بزاف براتيك تلبسيهم يا قدام راجلك يا قدام ناس راجلك، ولا تلبسيهم وحدك هكايا. وتاني تقدري تدي وحده تانيك خفيفه ديري بها، تانيك تقدري تدي وحده تانيك خفيفه ديري بها ميناج. دو بيجاما خفيفه ديري بها ميناج، دو سورفيتمون تانيك ديري بها ميناج، ودو تانيك جبات ديري بها ميناج. بوركوا با باش تبدلي ما تكونيش لابسه عفسه وحده. اذا كنتو كسوا سيفيليزي ولا حجابيست ما تنساوش لي بونطالون. شرو بونطالون جين تاع كل يوم، شرو في النوار. شرو تاني كان بونطالون كلاسيك اللي تروحوا به كاش اوكازيون، ولا شرو دي ليغينز هادوك، شرو دي فيزو تكونوا فيهم في الشومبر تاعكم. وشرو تاني ليو تاع لي بونطالون تاعكم ليو يكونوا شابين. شرو دي بول لا، شرو دي بول تاع الصيف. شرو لي سويت تانيك هادوك اللي يجو لارج اكسترا لارج، هادوك بزاف شابين تاني. بور لي حجابيست ما تنساوش لي ليكات، ما تنساوش لي فولار صبابط تانيك، شو دي بوتين، شو دي صوندال، شو هادوك لي بابي تاع النيلون بور لو ميناج. شرو لي سابو، دي سابو هكا تاع كل يوم، دي سابو بور لي زوكاز. شرو صبابط هادوك كلاسيك، ولا اسكاربان هادوك تاع لي كاش اوكازيون عندكم. ولا شو دي بالغين لا كنتو تلبسوا لي بالغين. شو لي باسكيت لا كنتو تلبسوا لي باسكيت. شو تانيك تقاشر خشان، تقاشر رقاق، دي سوكيت. تانيك ما تنساوش كاش شرو كاش اسكو سوا كنتي سيفيليزي ولا كنتي حجابيست. شرو عبايه سي تحقوها فريمون. دو معاكم زوج، ولا الا قدرتوا 3، الا ما قدرتوش كامل دو معاكم وحده. ليسونسيال لازم تكون عندكم وحده هكايا باسكو تحقوها يكذب عليكم. تانيك البنات اللي دايرين حجاب طوال هادوك تانيك شو حجابات، والبنات اللي دايرين جلباب تانيك شو لي الجلباب. شرو تانيك تريكوات الخفاف هادوك تاع كل يوم تلبسيها في لاشومبر تاعكم، ولا تلبسيها تحت كاش تريكوات خشان. ولا شو لي مونطو تانيت، لي مونطو لي جيلي تانيك هدرت عليهم. تانيك لي بونطوف البنات تانيك شو دي بونطوف. لي ساك ما تنسايهمش، لي ساك شري كاش دي ساك بازيك، شي لو نوار، شي لو بوردو، شي لي كولور تاع حوايج اللي شريتيهم، لا تاع لي ليكات ولا تاع لي شوميز اللي شريتيهم هادوك لو. دي كاش دي بوشيت شابين يكونوا بريونتي تاع بور لي فيت بور لي سواري. الا كنتي تخدمي دي ساك هذوك الكاري هذوك تاع الخدمه اشريهم. اذا كنتي راح تقراي دي تاني دي ساك هكا القرايه يكونوا كبار. دونك نتيا و لا سيتوياسيون اللي تكوني فيها. نوصيكم البنات ما تكتروش بزاف لي ساك باسكو اشاك فوا يخرجوا دي موديل جدد. هذا فيما يخص كامل الحوايج تاعك اللي تشريهم. لي زاكسسوار ما تنساوهمش، لي زاكسسوار مناقش، لي بوكل، لي مونطر. ولي ما لحقتش الذهب تشري بلاكيور. دوكا نروحوا للعفايس هذوك الصغاور هذوك كيما لي سانتر الخزانه ديالك. ادوات تاع الخياطه كيما مقص، لي باري تانيك، الخيط، دي طبليات تاع الشغل تانيك دي كاش زوج، ولا مساسك تاع الشعر، دي شوشوات، دي لي كراب، دي البوندانات هادوك. متنساش تانيك برقع تاع الصلاه، سجاده، دوزان تاع الحمام تانيك البنات ما تنساوهمش، طاسه والكياسه، الحبيله تاع اللحم هذيك. كي كونسيرن لا ديكوراسيون تاع لا شومبر اللي حبيتو تدو معكم باش ديكوريو لا شومبر تاعكم، دو دي كادر، دو دي فاز، دو الورد تاني دي بوجي تانيك
لي بوجي ما تنساوهمش. دو معكم سله صغيره لا بوبيل تاني حاشاكم بنات مع حسب لو تام تاع لا شامبر. دو معكم سله واحده اخرى يالو هذيك السله تاع الخيشه ولا سله هذوك شابين يخرجوا دوكا، ولا باش تحطوا فيهم الحوايج تاعكم المسخين هكذا باش كي يتلمدوا كامل تروحي تغسليهم. ما تنساوش تاني الحديد تاع الحوايج والطابله تاعو. وكوسميتيك ما تنساوهمش، كنت ديجا درت لكم اون فيديو على الكوسميتيك هنخليها لكم اون بعد انفو. مكياج تانيت ما تنساوهاش، تاني درت لكم فيديو على المكياج هنخليكم اون بعد انفو. سرابت البنات تانيت ما تنساوش السرابت. انا واش شريت انا عندي جابولي ديجا في المهمه سورتي دو بان، دونك عندي ما شريتوش. راجلي ما يحبش لي سورتي دو بان دونك ما شريتلوش. واش درت؟ شريت زوج سرابت كبار دو بون كاليتي مع سرابت صغار تاعهم، وحده ليا وحده لراجلي. شريت وقيلا حدا 4 سرابت صغار تاع الوجه. شريت سرابت صغاور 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 تحقوهم في الجيان ديالكم. يعني شو سرابت اللي تمدوهم كادو للناس داركم، ديبون حسبوا شحال كاين من واحد وشرو كل واحد شيلو سربيطه، باسكو راح تمديروا سربيطه راح تمديروا جودور نقولوا كسوا مرا ولا راجل، راح تمديروا بالك سجاده بور بابا. وان شاء الله حندير لكم فيديو سبيسيال لي كادو اللي راح نديهم للناس داري هكا باش تدو ابوبري اون ايدي. دونك البنات بهذا نكونوا كملنا لا فيديو. ان شاء الله تكون عجبتكم لا فيديو البنات. اذا عجبتكم الفيديو ما تنساوش ديروا جيم وتابونيو سور ماشين. بقى لي غير نقول لكم تهلاو في روحتكم، تهلاو في العزيز عليكم. نتلاقاو ان شاء الله dans une autre vidéo.